حتى هادي واعر هاد النكته هادي، وحتى هاد النكته هادي فيها الكذوب وفيها الخيانه جمعهم كاملين. المهم حنا راه غير ضاحكين وهادو غير نكات، راه ما تدخلوا تبقى عاوتاني تشتموا فينا. قال لك اسيدي واحد جوج عيالات داروا واحد القصيده بالطوموبيلات، الاولى عندها داسيا والثانية عندها الرانج روفير. هذيك مولات الداسيا عيطت لراجلها وقالت له الو راجلي، قال لها نعم، قالت له انا راني درت واحد قصيده. قال لها ويلي ياك لاباس، ياك ما ضيعتي لي الطوموبيل. قالت له لا، الطوموبيل راه ما وقع ليها والو، انا اللي انضريت. ايوا قال لها شنو مطلوب مني؟ قالت له راه دابا حبيبه خصك تجي وتوقف معايا في هذا المحنه وتقيد معايا كوستا. قال لها انا دابا راني ما مساليش، مشغول في الخدمه، ما عنديش كيفاش ندير، دابا غير شوفي كيفاش تدبري محينك. ايوا داك مولات الرانج روفير جبدت التليفون ديالها وعيطت للعاشق ديالها اللي شاري لها الرانج روفير. قالت له الو حبيبه، قال لها نعم حبيبه. قالت له انا راني درت واحد الحادثه. قال لها لاباس عليك حبيبه، ما تجيش فيك غير انتيا، اش وقع لك؟ قالت له انا ما وقع ليا والو، ولكن الرانج روفير راه ضاعت كامله. قال لها يخلف باباها ويا تقول له خصك تجي يا حبيبه باش توقف معايا في هذه المحنه وتقيد معايا كوستا. قال لها دابا انا معك، قطعيه انا معك، قسم المكانه انا معك. ايوا ما كاملاش جوج دقائق د المكانه هو يخلط عليها. لقى داك مولات الداسيا هي براتو، وداك مولات الرانج روفير هي العاشقه ديالو. هذا واحد جوج عيالات تلاقاو في مستودع الاموات. ايوا الاولى سولت الثانيه قالت ليها انت يا خيتي باش متي؟ قالت ليها انا راني مت غير بالبرد. ايوا الاخرى تولي تسولها قالت ليها وانت يا خيتي باش متي؟ قالت ليها غير سكتي وخليها هكاك، ماشي انا راني بقيت حاضيه راجلي مدخل واحد البنت للدار، هو غادي هي وياه وانا حاضيهم، هو غادي هي وياه وانا حاضيهم، حتى دخلها ليا للدار. ايوا انا نفج فيهم وندق عليه، من حل ليا الباب ودخلت لقيته غير بوحدو. عييت ما نقلب الدار كامله، قلبت على ديك المسخوطه اللي دخل ليا للدار ولا لقيتها، ويا تجيني جلطه قلبيه وانا نموت. ايوا الاخرى قالت ليها الله يخليك غير بالخلا، كون غير قلبتي في الثلاجه وراه بقينا حياه انا وياك دابا. الناس زوينين، قبل ما تكملوا هذا الفيديو غير تذكير فقط، دير معك شي جيم، خلينا شي تعليق زوين بحالك، وإلا عجبك الفيديو من طبيعة الحال بارطاجيه مع الخوت. تحياتي. هاد النكته عندها علاقه بالكذوب. قال لك اسيدي شي راجل شرا واحد الروبو ديال كشف الكاذب وجا حطو في الدار وما خبر تا واحد. واحد النهار اسيدي ولده تعطل في المدرسه، مين دخل قال له افين كنت يا ولدي؟ قال له راني كنت في المدرسه. داك الروبو عطى واحد التصميم قال داك الدري تا شاف النجوم. قال له اسمعني يا ولدي نقول لك، انا راه بي كنت قداك، كنت الكتوبه كان كلهم ماكله بالحفاضه. ايوا داك الروبو در عاوتاني عند با هو يصمكو. ايوا امو كانت في الكوزينه جات قالت له اسمع وليدي نقول لك، هذا راه باك و تيخاف عليك، وحتى واحد ما يبغي يكون حسن منه الا انت. ايوا داك الروبو طلع له الدم ودار عند داك امو ودا غير تيصمك فيها. هذا شي واحد مشى يخطب شي وحده، مي سولوه العائله ديالها قالوا له وليدي فاش خدام؟ قال لهم كنبيع الشفنج وهما يرفضوه. ايوا فيما كيمشي يخطب شي وحده ويسولوه العائله ديالها كيقول لهم كنبيع الشفنج كيرفضوه. ايوا تكره مسكين وخيخ محياته، ويقول مع راساتو والله حتى نقولها لواحد صاحبي ساعدني. ايوا مين قالها لذاك صاحبو؟ ذاك صاحبو قال له اسمعني نقول لك، انسى عليك القضيه ديال السفنج. ايوا قال له اش غندير؟ قال له مي تمشي تخطب شي وحده ويسولوك قول لهم انا راني طبيب. داكشي اللي دار مسكين، مي تقدم لواحد خيتي يخطبها باه سولو قال له وليدي اشنو كدير في خدمتك؟ قال لي انا راني طبيب. هما يفرحوا به وعطاوه داك البنت. ايوا دوز شي ايامات وكا يبيع الشفنج مع راساتو في الحانوت، واحد شويه نسيبو تفج فيه جاي يشري الشفنج. ايوا الاخر من هز عينيه لقى نسيبو فج فيه تزير ما لقى ما يدير، حيت هو كيعبر للكليان. هو يقول لذاك الكليان اسمعني نقول لك، غتاخذ وحده في الصباح وغتاخذ حبه مع العشاء وغتاخذ حبه في الليل، وهاد الزويته هادي دهن بها جنيباتك وغادي دير لاباس ان شاء الله.
هذا شي واحد اسيدي دخل للدار سكران ويلقى مراته كتزغرت. قال ليها مالك يا المرا كتزغرتي؟ قالت له راه ولدنا جاب 17. هذا شي واحد دخل لدارو سكران ويلقى مراته كتزغرت. قال ليها مالك يا المرا كتزغرتي؟ قالت له ولدك راه جاب 17. ايوا قال ليها ديريهم في الثلاجه يبردوا وسكتينا. كل واحد ونويته. هذا شي واحد محشاش وكيهضر مع مراته مقلب الدوش. قال ليها وا داك المسخوطه عفير هو الشامبوان. وقالت له راه حداك في الروف هذاك العوار. ويقول ليها وا داك راس الطاوه هاد الشامبوان راه كاتبين عليه لي شعري جاف وانا شعري دابا راه فيه الماء.